وبعدا ما كاينش راجلك، انت راكي عارفاني ما عنديش مع الرجال بالمرة. بغيت ندوي على خاطري، نعود نزقم بكلمه هكا ولا هكا نصدق واحله. ما عندكش مع الرجال وانت عينك غا تيدورو، انت مزوقه هكا على خاطرك. عاش قلتي؟ راني كاع ما سمعتك مزيان، الودنين عندي على قد القياس. وقلت ليك خذي راحتك لاله خديجة، مرحبا بك والف مرحبا. ايوا راكي معروضة غدا عند جارتنا حافظه، راها صايبت واحد الصالون جديد وقالت اش غندير نعرض على الجارات باش يشوفوه بزز منهم. ايوا انا راه كلفتني وقالت لي عرضي على فاطمة. ايوا انا جيت دابا عرضت عليك، وعندك ما تجيش غدا ضروري نجلسوا شوية نضحكوا ونقجموا، ما تبقايش واحله غا في الدراري. ايوا النهار وما طال وانتي مع الدراري، بدلي شوية الجو. ما نصيبش اختي يا خديجة مصاب، وانا كرهت نضحك وننشط، وغدا راكي عارفه الاربع والدراري جالسين وكي ندير ليهم، خاصني ضروري نبقى معاهم. يا ربي يا ربي يا ربي على هاد الدراري اللي ما غيساليوش. العام اللي جا تلقاك واحله في الدراري ويديوهم عند عكايزاتهم، نهير واحد ما دا ما جاب. ويلي يا صاحبتي انتي دايراه بلا بديه. ايوا يا خديجة اختي انا كرهت. ايوا راه عكايزاتهم تا هما عندهم بناتهم وشاد ليهم تا هما الوليدات. ايوا راه هذه هي سنة الحياة، كي غنديروا؟ على شكون اللي قال لك هذه هي سنة الحياة؟ راه غا نتوما اللي درتو هاد القضية هادي ورديتوها سنة الحياة. لا لا، اللي ولد شي يقد به. يا خديجة الله يدير لنا شي تاويل الخير ويكون خير. نشوف مع الحاج الا بغى يشد ليا الدراري ونجي ان شاء الله ما يكون غير الخير. وقول لي يا الحاج ما غتخرج لي اليوم، راه محتاجاك، ولا درتي فيا هاد الخير عمرني ما نساه ليك. بغيتك تبقى ليا مع الدراري، راهم عارضين عليا الجارات، كي غندير؟ وكل مرة نقول لهم انا راني وحنا مع الدراري، وهاد المرة تا انا راه تنقنط وبغيت غنفوج. واش عندك شي عقل ولا ما تتكسبيش؟ واش انتي تتكوني مع الدراري حاضياهم وانا طالع ليا الدم عليهم؟ ما بقى غنحضيهم بوحدي، 4 ديال الدراري تيقولوا البلاد طير ولا حنا نطيرو في بلاصتك. وعرفتي اش تيجيك مليح؟ كنتي باغا تعاوني بناتك وتبتي في دارك، تبتي في دارك وقابلي الدراري، وانا زيدون راني داير مع صحابي في القهوة. واش بغيتي ديري ليا الطابليه وتجلسيني في الدار ولا؟ هاي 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 هاي، ما بقيتيش تحد، هما بناتي غا انا، على انت ماشي باهم وهادوك الدراري انت ماشي جدهم. وعرفتي يا الحاج غادي نلبس حوايجي وغنتأنتك وغنمشي لعند الجارات وانت غتحضيهم بزز منك. بزز مني؟ والله يا فاطمة وما تبتي الارض. اليوم حالك لا عجبك، اليوم غيتفرجوا فيك حفايدك كاملين. تقاي الله، تقاي الله. ها شنو دابا حبستيني وليتي رابطني في الدار على انا ما عنديش حق نمشي نتعرض عند الجارات؟ انا ما حابسك ما والو، راه الباب تتعرفيه، ولكني بشرط ما تخلي ليا حتى واحد في الدار. انا في اي لحظة يعيطوا ليا صحابي خصني نخرج نمشي عندهم. بغيتي تفيجطي دي معاك حفايدك، اولا الا كانوا محتاجينك وما مستغنيينش عليك الجارات قول ليهم حتى الغدا، غدا بعدا يكونوا الدراري قاريين وكاين غا انا سيدي نخليك على راحتك، نخرج نجلس في القهوة مع صحابي، ما ديري ليا لا غدا لا والو، سيري تفيشطي على خاطرك. اويلي يا الحاج واش تتهضر من نيتك؟ السيدة موجده ومرته ومعذبه راسها، نقول ليها حطي كلشي في الثلاجة وتسنيني حتى الغدا، والله العظيم الا ما غتتنز عليا وصافي. ما تنطنز عليك ما والو. ودابا انت كي جاتك انا تخليهم ليا اللي باغي يدخل للطواليت واجي يغسل ليا واجي يطلع ليا سروالي، وانا مالي؟ ودبري راسك لاله، انت بغيتي هاد المسؤولية الله يغرقك فيها. ياك الحاج ياك، ما بقيتش فيك، تتبغي تشوفني غير في تماره، والله يخليك وشد ليا غا جوج وندي معايا انا جوج. والله ما نشد لك تا نص واحد. بواتهم هانيين والحاج يوحل، راه راجل حنان تيخرج مع الثلاثة، وقت ما ندوز تلقاه جالس مع صحابو في القهوة. عيطي ليه يشد ولادو، يبقاو لك جوج ديهم معاك. صافي دابا، صافي بلا ما تزيد تا كلمة، صافي. ياك ما بغيتيش تشدهم ليا وصافي غير اسكت. وشتي غنذكر لك راجل بنتك تتبدا يترعدي، هو ما يشدهمش اللي بواهم وانا نشدهم اللي جدهم. وتبتي تبتي في دارك، وانتوما سيروا تريحوا وقتلتوني في راسي. وهذيك دارت ضاغط عليا ومشات عند الجيران، واش دارت ليا التلاميص ولا شنو؟ ومشطوط هاد ما غنساليش اليوم من الشكايات. ادوزي تريحي حدا خوك، اسمعي هذيك، والله وقصتيه، ادوزي هكا وسمعيني اش تنقول لك. وانتي اش جالسة تديري هنا حدايا؟ ياك انتي بنيه ولبسي حوايجك وتبعي جدك، نقص واحد نقص مشكل. شكرا ابا حيت خليتيني نمشي عند امي. اسمعي ما تقوليش ليهم كلموا لي امي، دخلي عندها ما تحس بك تتجلسي حداها، او عندك ديري البساله، راه عتصيفطك مرة اخرى، عتصيفطك عندي وانا راني نتفاهم معاك. تبتي حداها ما ديري لا قباحه لا والو. oui شكرا ابا، شكرا ابا. سكتي وعيب شوية غيسمعوك خوتك. واش من شكرا؟ انا قلت لك شي حاجة وانت بغيتي تلحقي عليها ولحقتي عليها. عندك ها ودني منك تقولي ليها راه با اللي صيفطني. لا با كون هاني، كون هاني، ما غندير لا بساله لا والو، انا بغيت ناكل غير الحلوة والدجاج. يلا سيري كولي الدجاج والحلوه ولا كولي اللحم والمقارونيه، والعقبال هادو اللي باقيين كل ربع ساعة نصيفط ليها واحد. زوينة هاد، هي تتفوج وانا شد العسه. با بغيت نمشي للطواليت. سير للطواليت، مالي انا رابطك. وبغيتك تغسل ليا حيت امي ما كايناش. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، على خر ايامي انا غنولي مربيه نغسل للدراري. وعيطوا على امكم دابا، دابا تحضر، دابا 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 تحضر عندي. ها هي خويا جات، ياك لاباس؟ اش كاين؟ واش ما عنديش حق انا نفوج ملي نحل عينيا وانا في الهم والغم متماره؟ واش انت ما تعاونيش؟ وكاع العيالات جالسات ومرتاحات الا انا شداني الخلعة. وعاد باش كملتيها وجملتيها مصيفط ليا البنت دارت ليا الشوهه، ملي دخلت وهي تنتف الدجاج تتاكل ما تعقل، تقول عمرها ما ذاقته. وزيانيتي يا فاطمة، ومال هاد الزواق ما تديريهش ليا في الدار؟ وملي تتنوضي وانتي مخنزره ووجهك ممسوح وبحال اللي تنهضر مع صاحبي الجلالي، سبحان الله، تتزوقي في الزنقة وتتخسري في الدار. واش تتنز عليا؟ تتنز عليا دابا الحاج وها الزواق. بسم الله الرحمن الرحيم.